السلام عليكم لي زامي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هاد لا فيديو هادي فيديو جديده في قناتي وقناتكم سناء شانيل تي في. قبل ما نتطرق للموضوع اللي غادي نهضر عليه في هاد لا فيديو هادي، كنبغي نشكركم كلكم المتتبعين ديالي، لا جداد ولا القدام، اللي اوفياء وديما تيتابعوني وتيخليو ليا لي كومونتير ديالهم زوينين. كنشكركم بزاف، وكنقول اللي مازال ما مشتركينش وكيشوفوا هاد لا فيديو هادي حاليا، كنقول لكم هبطوا لتحت كاينه واحد الحمراء، ضغطوا عليها. الوغ الموضوع ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون هو لا كارت فيتال، او لا كارت ديال لا سيكوريتي سوسيال، او لا كارت ديال الطبيب اللي كيقول لها بعض الاشخاص كيقولوا لا كارت ديال الطبيب. الى مهتمين بلي ديمارش ديال لا كارت، اولا كيفاش كنطلبوا لا كارت من بعد ما كنلتحقوا بالازواج ديالنا، اولا من بعد ما كنجيو لا فرنسا، كوك سوسوا لا سيتوياسيون ديالنا، مزوجين ولا ما مزوجينش، خدامين ولا ما خدامينش، كيخصكم انكم تطلبوا لو نيميرو دو سيكوريتي سوسيال. فوالا دابا غادي نبداو لي ديمارش ديالنا. فاش كنجيو لفرنسا كيخصنا ديريكتومون نطلبوا واحد الغاتاشمون، هذا يديرونا مع الزوج ديالنا في لا كارت فيتال ديالو، وناتوندو حتى تخرج لنا حنايا لا كارت فيتال. فسينو كتطلبوا واحد لو نيميرو بروفيزوار، كيكون عندكم في ورقه عاديه بحال واحد اون لتر، كيكون فيها هذاك لو نيميرو بروفيزوار ومكتوب فيها سميتك نيتك ولي دوني ديالك. كيطلبوا لك بيان سور دي جوستيفيكاتيف ديال السكنه وداك الشيء باش كيعرفوا بلي راكي كاين هنايا اون فرانس، وكيطلبوا لك الفوتوكوبي ديال الفيزا ديالك كذلك، حيت ديك الساعات كتكون عندك غير الفيزا. سينو الا خرجت لك هاد لا ليتر هادي اللي كيكون فيها داك لو نيميرو بروفيزوار، كتسناي حتى كدوزي الامتحان ديالك ديال اوفي، وعاد كتدفعي لا كارت فيتال، لانه دابا ولاو كيطلبوا ديك لا فينيت ديال اوفي، ولاو كيطلبوها، وعاد كيخرجوا لك لا كارت فيتال. دي فوا كتخرج لك لا كارت فيتال واخا ما كايناش هذيك لا فينيت، حتى كتخرج لا فينيت حتى كتاخديها وعاد كتصيفطيها ليهم باغ كوري. بحال انا كانوا صيفطوا ليا لا كارت فيتال، ومن بعد فاش شديت لا فينيت صيفطها ليهم باغ كوري، عطيت لهم الفوتوكوبي ديالها باغ كوري. هنا من واحد الناحيه حنايا هضرنا على لا كارت فيتال لانها ما صعيباش اننا نطلبوها. كنعمرو هذيك لا فورمولير، كنتبعوا هذوك الورقات اللي كيكونوا معاها، كنصيفطوا كلشي باغ كوري. ها هو الطلب ديالنا مشى، كنتسناو غير لا ريبونس، ولا ريبونس كتقدر تكون من ان موا حتى ل 4 موا، ودي فوا كتطلع حتى لبلوس. المهم فاش كتطلع حتى لبلوس يعني راه كيكون عندكم الخصاص في الورق وما صيفطوش ليهم الورق كاملين. هنايا فتنا هاد المرحله هادي، غادي نمشيو دابا نهضروا على لاش كتصلح. الوغ لاش كتصلح هاد لا كارت فيتال؟ هي اصلا كارت داسيرونس مالادي، يعني واحد لاسيرونس اللي كاينين دي مالادي اللي كيكون فيها الغومبورسمون 100%، بحال الديابيت، بحال عطا الله امراض اللي هما دي مالادي غراف اللي كيعطيو فيهم لو غومبورسمون 100%. يكفي انها تكون عندك هذه صافي، ما غتخلص باقي حتى شي حاجه عند الطبيب نهائيا. حاجه اخرى كتسهل المأمورية على الطبيب، كيكونوا لي دوني في هاد لا بوس هادي اللي كتكون هنايا، كيكونوا فيها لي دوني ديالك، غير كتاخذهم، كتاخذ لا كارت كتخشيها في لاباراي وكيكون كلشي عندها في السيستم. اي اوسي كتكون وسيله كدير واحد ترانسميسيون اونتر لو ميدسان و لاسيرونس مالادي باش كيغومبورسيوك على النهار اللي دوزتي فيه على هذاك لي سوان اللي خلصتي، وعلى يعني اي حاجه درتيها، سواء الدواء، سواء لي سوان دونتير، سواء اي حاجه يعني كيكون واحد لو غومبورسمون، واحد لا بارتي ديال لو غومبورسمون، ما كتكونش كلشي 100%. ديكو كاين الامراض اللي كتكون 100%، كاين الامراض اللي كتكون 70%، وكاين الامراض اللي كتكون 60%، اي سا ديبون دو زعما الحده ديال المرض. الا كان امراض غراف راه كتكون 100%.
وكتكون كومبليتي بيان سور بلا ميتوال ديالك. ابري كتكون عندك لا ميتوال انتي كطلبيها، سو كتكون اي ميتوال بريفي ولا ميتوال، هذا سوجي اخر، او لا ميتوال ديال لو طرافاي ديالك، سا ديبون. هذا موضوع اخر وطرقنا ليه. حاجه اخرى الخوت هي انه الا كان عندك ان بيبي، كتكون عندك لو بيبي ديالك او لونفون ديالك كيكون غاتاشي مع سون بير او لا سا مير. بحال دابا انا مون فيس داخل معايا في لاكارت ديالي، يعني الا مشيت للميدسان كناخد لاكارت ديالي كنعطيها ليه وفيها كاع لي دوني ديال ولدي حتى كيدير سيزون عاد تولي عنده لاكارت ديالو. يعني اي حاجه متعلقه بولدي، يعني لي فاكسان ديالو، كلشي اي حاجه كتكون داخله في لاكارت ديالي، ولي دوني ديالو حتى هما داخلين في لاكارت ديالي. يعني حتى من الادويه ولا اي حاجه غادي نديرها خصني ندي لاكارت ديالي. بالنسبه للنساء الحوامل، اختي الا ما كانتش عندك هذه راه كتخلصي كلشي كتخلصيه، لانه ابارتير دو 6 موا فاش كتولي عندك 6 موا دو غروسيس كتولي عندك كلشي غومبورسي ا 100% او لا ديجا بريزون شارج ا 100%. يعني ما كتخلصي حتى شي حاجه. وحتى الا خلصتي شي حاجه يكفي انك تصيفطي هذيك لا فاكتور ديالك لاسيغونس مالادي وكيرومبورسيوك في لو كونط ديالك، كيصيفطوا لك كاع هادوك لي فري اللي خلصتي كيرجعوهم لك الكونط ديالك حتى كتفوتي 14 جور ولا 15 جور ابري لاكوشمون. عاد كتحيد لك هذيك 100%. يعني التحاليل واي حاجه كديريها في هذيك لا بيريود ديال لا غروسيس ابارتير دو 6 موا دو غروسيس حتى كتولدي، يعني ديك لي ديرني 3 موا كيكون كلشي غراتوي. حتى من لي ميديكامون اللي كتاخدي الا كنتي كيكونوا عندك لي نوزي حتى لا فان دو غروسيس ديالك، هذا كيكونوا من اغلى الادويه، لانني انا استعملتهم. من اغلى الادويه هما هادوك ديال لي نوزي و بيان سور لي فيتامين تو سا حتى هما كيكونوا بريزون شارج ا 100%. يعني اي حاجه كتاخديها ابارتير دو 6 موا دو غروسيس حتى لا فان دو غروسيس ديالك، حتى 13 جور ولا 15 جور ابري لاكوشمون كيكون كلشي بريزون شارج. حتى لا قدر الله الا وقعت لك شي حاجه في هذيك 15 جور، حتى هذا الا كنتي اوسبيتاليزي في هذيك لا بيريود هذيك تتكوني بريزون شارج ا 100%. لانه كان لوكا ديالي، ما غاديش نعاود هاد ليستوار ندخلها في ليستوار اخرى هنايا غير باش نهضروا على لا كارت فيتال. مي فاش كتكوني اوسبيتاليزي او لا كيكون عندك شي بروبليم ابري لاكوشمون ولا افون، كتكون بريزون شارج ا 100%. يعني هذوك الليالي والايام اللي كدوزي في هذاك لوبيتال كيكون بريزون شارج بار ليتا ا 100%. لذا كاين اغلبيه ديال الناس اولا ديال السيدات اللي مثلا كتكون انسانت مثلا في المغرب وكتدخل كتمشي كتولد وكتجيها واحد لا فاكتور بيان ايلفي، بيان سور لانه راه هذا لا فاكتور ديال لاكوشمون كتكون غاليه. زيد عليها الا درتي ليها بيريدورال، زيد عليها بزاف ديال الحوايج، سيرتو الا كان عاوتاني سيزاريان كيكونوا دي فري زوتر، يعني دي زوت فري لي دو كوتي تو سا بلس هادوك لي اش كيقولوا ليهم لي ساج فام اللي كيتكلفوا بيك وكيتكلفوا بالبيبي ديالك فاش كتولدي، حتى هما كيبغيو يتخلصوا. يعني كتكون واحد لا فاكتور بيان شارجي بيان ايلفي. داكشي علاش من الاحسن تكون عندكم هاد لا كارت فيتال، غير دخلوا وطلبوها وان شاء الله الامور ديالكم ورقتكم تقاد. شحال من واحد دخل وتهاون عليها وما دارهاش وفي الاخر وقعوا عليه مشاكل صحيه وندم على النهار اللي ما طلبهاش فيه. دابا هضرنا على هذا الكوتي هذا. بالنسبه للناس اللي جاوا لفرنسا خدمه وبغاو يعرفوا كيفاش ياخذوا لا كارت فيتال، كيخصهم يطلبوا للباترون ديالهم انه هو يريكلاميها لاسيغونس مالادي باش يعطيوه واحد لو نيميرو سيكوريتي سوسيال. هذاك لو نيميرو سيكوريتي سوسيال، هذاك لو نيميرو لو نيميرو سيكوريتي سوسيال خصو يكون عنده، لانه كخدام ضروري يكون عندك مينيموم هذاك لو نيميرو باش حتى هو
ديكلاريك ويكونوا عندك وتكون عندك واحد لا ميتويل ديال لو طرافاي. داكشي علاش من الاحسن هو اللي يطلبها لاسيغونس مالادي، لانه الا طلبها هو الباترون ديالك طلبها لاسيغونس مالادي كيسهلوا عليك المأموريه وكيخرجوها لك في اقرب وقت. لذا كنصح اي واحد ولا اي وحده جاو هنايا عمل اولا جاو هنايا ولقاو خدمه وخدموا باش انهم يحصلوا على هاد لا كارت فيتال، خصهم يدوزو على الباترون ديالهم ويطلبها هو في هذيك لا بيريود هذيك. يقدر الا كان سيزوني يعطيوه غير لو نيميرو بروفيزوار كيقضي به حتى كتسالي ديك الكونطرا ديالو ديال مثلا 2 3 موا جوسكا 6 موا اي سا ديبون عاد كيكمل ديك المده ديال الصلاحيه كيعطيوها لك حسب الكونطرا ديالك. داكشي اللي في الكونطرا غير كتسالي الكونطرا كيسالي. لذا اي واحد ولا اي وحده خدمت من الاحسن تدوس على الباترون ديالها هو اللي يطلبها ليها باش تخرج لها ولا تخرج لك في اقرب وقت. في حاجه اخرى يا البنات، هي هاد لا كارت هادي كيكون مسجل فيها جميع لي سوان اللي درتي، جميع لي ميديكامون اللي خديتي، جميع الا كانت عندك الرجي ديال دي ميديكامون حتى هي كتكون مسجله في السيستم عندهم. الا كانت عندك شي مالادي غراف كتكون مسجله في السيستم عندهم. الا كانت عندك كوك سوسوا ديال لي بروبليم دو سونتي كيكون كلشي مسجل، يعني ما تحتاجيش انك تبقاي تشرحي اشاك فوا من غير الا بيان سور دي فوا كيكون الطبيب كيبغي يعرف عليك اكثر من غير داكشي اللي مسجل عندهم في لو سيستم كيسولك. ولا الا تزادت عليك شي مالادي اخرى ما كانتش عندك وعاد زادت عليك وبغيتي تشرحيها للميدسان ديالك. لذا من الاحسن يا البنات ومن الاحسن يا الدراري انكم تطلبوا لا كارت فيتال ديالكم ملي كتلتحقوا لفرنسا. اول حاجه طلبوها لانها اهم حاجه. كنعرف واحد السيده كانت حامله في المغرب ودخلت لا فرنسا لي ابري 2 موا ولدت وخرجت ليها لا فاكتور ديال السبيطار كان فيها 13000 يورو وكان عندها دي بروبليم وصيفطوا لها انها تخلص بليزيور فوا وفاش ما خلصاتش صيفطوها لي زامبو خلاوها منها لي زامبو. وهذا مشكل خايب ومن الاحسن بنادم تكون عنده لا كارت فيتال لانها كتبعد عليه بزاف ديال المشاكل الصحيه خصوصا وكتنجيه من بزاف ديال لي فاكتور. لذا كنصحكم انكم تاخذوا اولا تطلبوا لا كارت فيتال. بهذا القدر كنكون وصلت لنهايه الفيديو، كنتمنى نكون فدتكم ولو بالقليل من المعلومات. وكنقول لكم مره اخرى ما تهاونوش على لي بابي ديالكم، ما تهاونوش على اي حاجه، يعني ما تقولوش غادي ناجلها من هنا لغدا، وان شاء الله لي ديمارش ديالكم كلهم غادوزوهم هذوك. وكنقول لكم بالتوفيق للجميع والى فيديو قادم ان شاء الله.